كاين غنقول لك واحد المسالة بكل امانه وبحريه، انا كنتكلم في هذا البث المباشر كاعلاميه وكنتحمل مسؤوليتي الشخصيه. راه ما يمكنش يعيط لنا الوزير عا في التدشين، ونهار اللي يكون حدث بحال هكا ولا نبغيو تعليق انه كنهزوا التليفون. جميع الوزراء عيطت لهم، لدرجة اللي مأساة التليفون ديالو، اللي مديرة التواصل، اسمحي لي. راه معقول هاد الدراري، راه معقول. وانتم فاش كتبغيو تشنو شي حاجه، فاش كتبغيو تقولوا شي حاجه، كتعيطوا للصحافة في بلاصه، هما فاش كيعيطوا لكم ساد التليفون ديالو ما كيبغيش يجاوب. وبالسيف اش بغيتي يقول لك؟ اشنو يقول لك؟ راه ما عنده ما يقول. راه نهار جبتي هذاك راه شتي اشنو قال لك فاش قلتي لي عطيني adresse وحده ديال مركز شبابي، بقى تيشوف فيك باش تعرف راه فهمتي. كاينين صحاب الشكاره بزاف. اللي ضرب شي كريصه كيخبيها تحت وصافي، كلشي ساد التليفون. ابغي يقربوا الانتخابات عاوتاني بيبان لك عاوتاني حنا بغينا نديرو لكم، عندنا واحد ال roadmap، شو يقولها ال roadmap، خريطه، المهم خريطة انتخابيه، ولا ما عندنا واحد الخريطة انتخابيه، بغينا نديرو لكم هادي، بغينا نديرو لكم هادي. عاد تيطلعوا تيصمك عليك ما تعرفكش. الله يدير شي تاوات الخير وصافي.